Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. هي واحد petite définition. قالوا لنا l'intérêt est le loyer de l'argent، يعني l'intérêt هو داك الثمن بشحال كنكريو حنا الفلوس، soit حنا اللي كنكريو الفلوس، soit البنكه هي اللي كتكري الفلوس. حنا اللي كنكريو الفلوس في الحالة اللي كناخذوا حنا واحد الكريدي من عند la banque، كناخذوا واحد الكريدي وكنخلصوا عليه les intérêts. في هذيك الحالة هذوك les intérêts هما الثمن بشحال كرينا حنا دوك الفلوس. البنكه هي اللي كتكري من عندنا الفلوس في الحالة اللي حنا كيكون عندنا واحد ال compte bancaire كنبقاو نحطو فيه الفلوس، فهداك ال compte bancaire كناخذوا عليه les intérêts. في هذيك الحالة la banque هي اللي كتكون كرات من عندنا هذوك الفلوس. من بعد عندنا قالوا لنا quand on emprunte une somme d'argent، يعني فاش كنتسلفوا واحد ال capital اللي كنرمزوا له بال C pour une durée اللي كتكون n، واحد المدة n، on doit rendre à la fin de la durée le capital C augmenté d'un intérêt i. يعني فاش كناخذوا واحد ال capital، واحد القدر ديال الفلوس واحد المدة معينه، فخصنا نرجعوا هذاك القدر ديال الفلوس زائد les intérêts. يعني فاش كناخذ واحد الكريدي من عند la banque، كناخذوا هذاك الكريدي، فخصو واحد المدة محددة كنرجعوا ليهم هذوك الفلوس اللي خديناهم زائد les intérêts. من بعد قالوا لنا هاد l'intérêt هذا كنحسبوه على حساب taux d'intérêt اللي كتكون la banque محددة على حساب هاد ال formule هادي. فكانت عندنا هي i égale C fois t fois n. في هاد الحالة اللي عندنا i هي l'intérêt اللي غادي ياخذو la banque اولا اللي غادي ناخذوه حنا، C هو ال capital، يعني داك القدر ديال الفلوس اللي تسلفناه اولا اللي سلفناه la banque، t هي ال taux d'intérêt اللي كيكون محدو la banque، و n هي la durée، هي المدة اللي تسلفنا حنا هادوك الفلوس فيها. فهاد العلاقة هذه ديال l'intérêt اللي كتساوي لنا ال capital في ال taux في la durée اللي هي n، الا كان عندنا ال taux و la durée proportionnels، يعني الا كان عندنا taux mensuel و la durée mensuelle كتبقى العلاقة بحال هكا. وفي الحالة التالية اللي كيكون عندنا l'intérêt taux كيكون en jour و la durée حتى هي كتكون en jour، يعني كنبقاو نقسمو غير على 100. غادي نشوفوا ال formule ديال calcul l'intérêt simple الا كانت عندنا la durée n en mois، يعني الا كانت المدة بالاشهر، فال formule كتولي عندنا على هذا الشكل هادي، كيولي يساوي لنا l'intérêt هو ال capital مضروب في ال taux d'intérêt مضروب في la durée اللي كتكون la durée en mois، يعني بالاشهر، وكنقسمو على 1200. في الحالة اللي كتكون عندنا la durée n en jour، ال formule ديالنا كتولي على هذا الشكل: l'intérêt كيساوي لنا ال capital في ال taux في la durée اللي كتكون en jour وكنقسمو على 36000. غادي ندوز نشوفو des applications باش نفهمو مزيان هاد ال formule هادي. اول exemple عندنا قالوا لينا اشنو هو l'intérêt produit par un capital ديال 10000 درهم حطيناه بواحد taux d'intérêt annuel ديال 9% pendant une durée ديال 3 mois. غادي نفورماليزيو هاد ال problème هذا على هاد الشكل. قالوا لنا calculer i si ال capital 10000 درهم، taux 9% و la durée هي 3 شهور. في هاد الحالة ال formule ديالنا غادي تكون على هاد الشكل. هذه هي ال formule فاش كتكون عندنا la durée en mois، يعني la durée بالاشهر. غادي نعوضوا المعطيات اللي عندنا في هاد ال formule هادي. فعندنا ال capital هو 10000 درهم، عندنا ال taux هو 9%، وعندنا la durée اللي هي 3 mois. قلنا فاش كتكون عندنا la durée بالاشهر كنقسمو على 1200. نعوضوها غادي تعطينا على هاد الشكل هذا: 10000 درهم مضروبة في 9% اللي هي ال taux مضروبة في 3 ديال الاشهر مقسومة على 1200. غادي نحسبوها، غنديرو واحد l'application numérique، غادي تعطينا هي 225 درهم. في هذه الحالة l'intérêt اللي غادي يعطيه لينا واحد ال capital ديال 10000 درهم حطيناه بواحد ال taux ديال 9% واحد المدة ديال 3 شهور غادي يعطينا l'intérêt ديال 225 درهم. L'exemple التالي غادي نحسبوا فيه ال capital. فقالوا لنا quel est le capital qui est placé au taux d'intérêt annuel ديال 9% pendant une durée de 3 mois produit un intérêt égal à 225 درهم. نفورماليزيو ال problème اللي عندنا على هذا الشكل. فقالوا لينا حسبوا لينا C الا كان عندنا l'intérêt 225 درهم وعندنا ال taux ديال 9% و n هي 3 mois. فهاد الحالة شنو طالبين منا؟ فهما عاطينا l'intérêt اللي غادي يعطيه لينا واحد ال capital اللي هو مجهول بواحد ال taux ديال 9% وواحد la durée ديال 3 شهور. يعني قالوا لنا اشنو هو واحد ال capital الا حطيناه بواحد المدة ديال 3 شهور بواحد ال taux ديال 9% وغادي يعطينا واحد l'intérêt ديال 225 درهم. نشوفوا ال correction ديالنا اللي غتكون على هذا الشكل. فاش غادي نخرجوا ال C بوحدها، فغادي تعطينا هي 1200 مضروبة في I مقسومة على T مضروبة في la durée، يعني 1200 مضروبة في l'intérêt مقسومة على ال taux ديال 9% مضروبة في la durée ديال 3 شهور. غادي نعوضوا المعطيات عندنا في ال formule، غتولي عندنا على هذا الشكل: 1200 مضروبة في 225 درهم مقسومة على 9 ومضروبة في 3 شهور، غادي يعطينا ال capital 10,000 درهم. L'exemple الثالث عندنا هو هذا، غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا ال taux d'intérêt. هنا قالوا لنا calculer le taux d'intérêt ديال واحد ال capital ديال 50,000 درهم qui est placé pendant une durée ديال 7 mois produit un intérêt égal à 2770 درهم فاصلة 80. نفورماليزيو ال problème ديالنا، فقالوا لنا calculer T الا كان ال capital 50,000 درهم و l'intérêt 2770 درهم فاصلة 80 و la durée هي 7 شهور. هنا قالوا لنا حسب ال taux d'intérêt، حدد لنا ال taux d'intérêt بواحد ال capital ديال 50,000 درهم. الا حطيناه بواحد ال taux اللي هو مجهول، هو اللي غادي نحسبوه دابا، وضربناه في واحد la durée ديال 7 شهور، غادي يعطينا واحد l'intérêt ديال 2770 درهم فاصلة 80. ال formule ديالنا غادي تولي على هذا الشكل: الا خرجنا T بوحدها، غادي تعطينا T كتساوي 1200 مضروبة في l'intérêt مقسومة على ال capital مضروب في la durée. غادي نعوضوا المعطيات اللي عندنا، عندنا I وعندنا ال capital وعندنا la durée، غادي نعوضوهم وغادي يعطيونا على هذا الشكل: 1200 مضروبة في 2770 درهم فاصلة 80 مقسومة على 50,000 درهم مضروبة في 7 ديال الشهور، غادي يعطينا taux d'intérêt هو environ 9.5%. هذه هي ال formule كيفاش غادي نحسبوا ال taux d'intérêt. غادي ندوزو نشوفو l'exemple الرابع اللي عندنا، نتعلمو كيفاش نحسبو فيه la durée de placement اللي هي N. فقالوا لنا trouver la durée de placement d'un capital ديال 50,000 درهم qui est placé au taux de 9.5% produit un intérêt égal 2770 درهم فاصلة 80. نفورماليزيو ال problème عندنا على الشكل هذا، فقالوا لنا حسب لينا N اللي هي la durée الا كان عندنا ال capital كيساوي 50,000 درهم، taux 9.5%، وعندنا l'intérêt هو 2770 درهم فاصلة 80. يعني بغاونا نحسبوا la durée ديال هاد ال prêt هذا، ال capital 50,000 درهم، taux ديال 9.5% و l'intérêt 2770 درهم فاصلة 80. فهنا هاد N هادي عندنا الاختيار نحسبوها soit en jours soit en mois. غادي نحسبوا N en jours اللي غادي تعطينا ال formule ديالها على هاد الشكل. نخرجوا N بوحدها في ال formule اللي قلت لكم، كتكون عندنا N en jours غادي تعطينا هي 36,000 مضروبة في l'intérêt مقسومة على ال capital مضروب في ال taux. غادي نعوضو في المعطيات اللي عندنا، غادي تعطينا هي 36,000 مضروبة في 2770 درهم فاصلة 80 مقسومة على 50,000 مضروبة في ال taux ديال 9.5%، وغادي تعطينا هي 210، يعني 210 هذه بالأيام. غادي ندوزو نحسبو N en mois، يعني N بالأشهر. ال formule ديالنا غادي تولي على هذا الشكل، هي 1200 مضروبة في l'intérêt مقسومة على ال capital مضروب في ال taux. نعوضو المعطيات اللي عندنا في هاد ال formule هادي، غادي تعطينا هي 1200 مضروبة في 2770.80 مقسومة على 50,000 مضروبة في 9.5، فغادي تعطينا هي 7 ديال الأشهر. في هذه الحالة عندنا 210 وعندنا 7 ديال الأشهر. لو بغينا نخرجوا الأشهر direct من les jours، فغادي ناخذوا 210 وغادي نقسموها على 30 وغادي تعطينا 7. حنا غير باش تبينوا لل prof ديالكم بانكم فاهمين، فحاولوا تخدموا بال formule، تحطوا ال formule على هذا الشكل هذا وتعوضوا المعطيات ديالكم اللي عندكم في ال formule، وغادي تخرج لكم la durée soit بالاشهر soit بالايام. غادي ندوزو نشوفو l'exemple ديالنا الخامس. قالوا لنا ال calcul ديال l'intérêt. في الحالة طالبين منا، قالوا لنا quel est l'intérêt produit par un capital ديال 7850 درهم qui est placé au taux d'intérêt ديال 9.75% من 2 فبراير حتى ل 23 افريل ديال نفس العام. في هذه الحالة فقال قبل ما نفورماليزيو ال problème، فخصنا نحسبوا la durée، يعني خصنا نشوفوا شحال la durée من 2 فبراير حتى ل 23 افريل. في هذه الحالة غادي نحطوا l'axe du temps اللي غيكون عندنا على هذا الشكل، عندنا février، mars و افريل. امتى بدينا؟ امتى خدينا حنا هاد ال prêt هذا؟ امتى خدينا هاد الكريدي؟ خديناه في 2 فبراير. يعني نهار 2 فبراير. فغادي نبداو نحسبوا حتى ل 28 في شهر 2. في هذه الحالة من 2 حتى ل 28 فعندنا 26 يوم، ومن 28 في شهر 2 حتى ل 31 في شهر 3 عندنا 31 يوم، ومن 31 في شهر 3 حتى ل 23 افريل اللي هي النهاية ديال هاد ال prêt هذا، عندنا حتى ل 23 في شهر 4 عندنا la durée ديال 23 يوم. يعني المجموع ديالهم هو 80 يوم. عندنا 26 ديال فبراير، 31 ديال مارس و 23 ديال افريل، الا جمعناهم غادي يعطيونا 80 يوم. غادي ندوزو نفورماليزيو دابا ال problème ديالنا اللي غادي يكون على هذا الشكل. فهما قالوا لينا حسب I اللي هي l'intérêt ديال واحد ال capital 7850 درهم، خديناه بواحد ال taux ديال 9.75% و la durée اللي هي 80 يوم اللي يلا حسبناها دابا. غادي نحطو ال formule ديالنا اللي غادي تكون على هذا الشكل هذا. La durée عندنا بالايام، يعني غادي نقسمو على 36,000. غادي ندوزو نعوضو المعطيات اللي عندنا في ال formule. فعندنا ال capital كتساوي 7850، غادي نحطوها. ال taux هو 9.75% و la durée هي 80 يوم. غادي تولي عندنا ال formule على هذا الشكل. غادي نديرو l'application numérique، غادي نحسبوها وغادي تعطينا 170.08 درهم، 170 درهم فاصلة 08. هذا هو l'intérêt اللي غادي يعطيه لينا واحد ال capital ديال 7850 درهم، حطيناه بواحد ال taux ديال 9.75% لواحد durée ديال 80 يوم. من بعد غادي ندوزو نشوفو la valeur acquise. شنو هي هاد la valeur acquise؟ ف la valeur acquise اللي كنوطيوها VA ديال واحد ال capital placé au taux d'intérêt t pour une durée n، اللي هي كتساوي لنا ال capital زائد l'intérêt. في هذه الحالة l'intérêt هو اللي هذاك l'intérêt اللي كيجيبوا لينا هذا ال capital هذا اللي حطيناه واحد المدة معينه. غادي نشيماتيزي لكم les choses هكا على l'axe du temps باش تفهموا مزيان. هذا هو l'axe du temps. فحنا حاليا خدينا واحد ال prêt، واحد ال valeur ديال ال capital C، خديناها في le présent. من بعد في le futur، يعني في واحد le temps n، فخصنا نرجعوا ال capital زائد l'intérêt. هذاك هو la valeur acquise. ال relation ديال la valeur acquise en général كتكون على هذا الشكل. Valeur acquise كيف ما قلت لكم الفوق هي ال capital زائد l'intérêt. الا عوضنا l'intérêt بال formule ديالو اللي وريتكم في من قبل، اللي خدمناها يلاه دابا، l'intérêt كتساوي لنا ال capital مضروب في ال taux في la durée مقسوم على 100. في هذه الحالة الا عملنا بال C غادي تولي عندنا ال formule على هذا الشكل هذا. غتولي عندنا C عامل لي 1 زائد t مضروبة في n مقسومة على 100، يعني هي ال capital عامل لي 1 زائد ال taux اللي غادي يكون عندنا معطي مضروب في la durée مقسوم على 100. فإلا كانت عندنا هذيك la durée بالاشهر، ال formule ديالنا كتولي على هذا الشكل هذا. ال valeur acquise هي ال capital زائد l'intérêt. الى عوضنا l'intérêt في la durée en mois كنقسمو على 1200. وإلا عملنا بال C في هذه الحالة غتولي لنا هي C عامل لي 1 زائد ال taux مضروب في n بالاشهر مقسومة على 1200. وفي الحالة اللي كتكون عندنا la durée بالايام، ال valeur acquise هي هذه عندنا. غادي نعوضوا l'intérêt بال formule ديالها فاش كتكون la durée بالايام، كنقسموا على 36,000. غادي نعملو بال capital، غادي تعطينا هي C عامل لي 1 زائد ال taux مضروب في n en jours، يعني la durée بالايام، مقسومة على 36,000. Voilà، هادو هما les formules اللي عندنا. عندنا ال formule générale ديال valeur acquise اللي هي C عامل لي 1 زائد taux مضروب في la durée مقسوم على 100. الا كانت عندنا هذيك la durée بالاشهر كنقسمو على 1200، وإلا كانت عندنا هذيك la durée بالايام كنقسمو على 36,000. غادي ندوزو نشوفو des exemples باش نفهمو مزيان. L'exemple الاول قالوا لنا calcul de la valeur acquise. اول حاجة قالوا لنا calculer la valeur acquise ديال واحد ال capital ديال 8000 درهم placé au taux d'intérêt ديال 11% pendant 7 mois. نفورماليزيو ال problème ديالنا على هذا الشكل. فقالوا لنا calculer la valeur acquise si ال capital عندنا في هذه الحالة هو 8000 درهم وال taux 11% و la durée هي 7 ديال الشهور، يعني 7 mois. ال formule عندنا على هذا الشكل: valeur acquise كيساوي لنا ال capital زائد l'intérêt. الا عوضنا l'intérêt بال formule ديالها غتولي عندنا على هذا الشكل. الا لاحظتوا هنا عندنا C، عندنا t هي 11% وعندنا la durée اللي هي 7 mois. غادي نقسمو على 1200 حقاش la durée عندنا بالاشهر. الا عوضناهم غادي يعطونا على هاد الشكل، هي 8000 درهم زائد 8000 مضروبة في 11 مضروبة في 7 مقسومة على 1200. Application numérique غادي تعطينا هي 8513 درهم فاصلة 33. هذا هو la valeur acquise ديال واحد ال capital ديال 8000 درهم حطيناه لمدة 7 شهور بواحد ال taux d'intérêt ديال 11%. من بعد عندنا واحد l'exemple الثاني، غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا ال calcul ديال ال capital في الحالة ديال ال valeur acquise. فقالوا لنا واحد ال capital placé au taux ديال 10.50% لمدة 215 يوم، فجاب لينا واحد ال valeur égale à 12512 درهم فاصلة 15. قالوا لنا اشني هي la valeur ديال هذا ال capital هذا. غادي نفورماليزيو ال problème ديالنا على هذا الشكل. فقالوا لنا هما calculer C الا كانت ال valeur acquise اللي هي ال valeur اللي جاب لينا هذا ال capital اللي هي 12000 درهم و 512.15، حطيناها بواحد ال taux ديال 10.50 لمدة 215 اليوم. عندنا ال formule ديال ال valeur acquise اللي هي هذه، فغادي نعوضو l'intérêt بال formule ديالها اللي هي هذه. فاش غادي نخرجوا ال capital بوحدها، ال formule ديالنا غادي تولي هي ال valeur acquise مقسوم على 1 زائد ال taux مضروب في n مقسوم على 36000 بحال هذا الشكل هذا. فانا لاحظتوا هنا المعطيات كاملين عندنا، غادي نعوضوا داكشي اللي عندنا في ال formule هنايا لتحت وغادي نشوفوا شحال غادي تخرج لينا. فغادي تعطينا هي 12512 درهم فاصلة 15 مقسومة على 1 زائد 10.15 مضروبة في 215 اليوم مقسومة على 36000. Application numérique غادي يعطينا ال capital هو 11773 درهم فاصلة 83. يعني الا حطينا واحد ال capital ديال 11773 درهم فاصلة 83 واحد المدة ديال 215 اليوم بواحد ال taux ديال 10.50%، فغادي يجيب لينا واحد ال valeur acquise ديال 12512 درهم فاصلة 15. غادي ندوزو نشوفو l'exemple الثالث اللي غادي نتعلمو كيفاش نحسبو فيه taux d'intérêt. فقالوا لنا à quel taux d'intérêt faut-il placer un capital ديال 10000 درهم pour qu'il acquiert au bout ديال 90 يوم la valeur ديال 10225 درهم. نفورماليزيو ال problème ديالنا. فقالوا لنا في هذه الحالة calculer T الا كان ال capital عندنا هو 10000 درهم وال valeur acquise اللي غادي يجيبها لينا هذا ال capital اللي هي 10225 درهم، و la durée في هذه الحالة عندنا هي 90 يوم. ال formule ديال valeur acquise هي هذه عندنا، كما جرت العادة كنحطوها هي الاولى ونعوضوا i بالقيمة ديالها، وإلا خرجنا T بوحدها غادي تعطينا ال formule على هذا الشكل: 36000 عامل لل valeur acquise ناقص C مقسومة على ال capital مضروبة في la durée. دابا غادي نعوضوا المعطيات اللي عندنا في هذه ال formule هذه، وغتولي عندنا على هذا الشكل اللي هي 36000 مضروبة في 10225 درهم ناقص 10000 مقسومة على 10000 مضروبة في 90. Application numérique غنحسبها ب calculatrice غادي تعطينا هي 9%. في هذه الحالة إلا حطينا واحد القدر ديال 10000 درهم واحد المدة ديال 90 يوم بال taux ديال 9%، فغادي يعطينا واحد ال valeur acquise ديال 10225 درهم. دابا غادي ندوزو نشوفو l'exemple الرابع، نتعلمو كيفاش نحسبو la durée de placement، يعني المدة ديال هذاك ال placement. فقالوا لنا un capital ديال 9700 درهم placé au taux ديال 8.50 العام acquiert جاب لنا واحد ال valeur ديال 10000 درهم. Quelle est sa durée de placement؟ يعني شحال المدة اللي حطينا فيها هذا ال capital هذا. نفورماليزيو ال problème اللي عندنا على هذا الشكل. فقالوا لنا calculer n اللي هي la durée الا كان ال capital 9700 درهم جاب لنا واحد ال valeur acquise ديال 10000 درهم بواحد ال taux ديال 8.50%. كما جرت العادة غادي نحطوا ال formule ديالنا هي الاولى، ال valeur acquise كتساوي لنا C زائد l'intérêt، نعوضوا l'intérêt بالقيمة ديالها. في هذه الحالة غادي نخرجوا n بوحدها. فاش غادي نخرجوا n بوحدها، ال formule ديالنا غادي تولي على هذا الشكل: 36000 مضروبة في ال valeur acquise ناقص capital مقسومة على ال capital مضروب في ال taux. دابا كلشي عندنا في هاد ال formule هادي، غادي ما علينا الا نعوضو. فغادي نعوضوهم، غيوليو عندنا على هاد الشكل: 36000 عامل لي 10000 ناقص 9700 مقسومة على 9700 مضروبة في 8.5. Application numérique غادي نحسبوها بال calcul، غادي تعطينا هي 131 يوم. يعني الا حطينا واحد القدر، واحد ال capital ديال 9700 درهم بال taux ديال 8.50 واحد المده ديال 131 يوم، غادي يعطينا واحد ال valeur acquise ديال 10,000 درهم.